السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في محل سهل للأدوات الكهرومنزلية. اليوم جبت لكم تلفزيون اللي فيه ال démon في الكوندور، طريقة تحميل القنوات. بسم الله، نبداو. أولا ندخلوا les sources، خيرو دي TV، ومن بعد خيرو دي TV، ومن بعد نروحو نتكاو على في ال commande، نتكاو على قلنا هادي خيرو ال bouton هادي، خاصنا نشوفوها على هادي باش نخيرو DTV، نتكاو OK، نخيرو هادي الميني، نروحو اللي في النص هادي، نهبطو لهنايا، نخيرو كابل، هادي تاع TNT وهادي satellite. ومن بعد نجيو لهنا الثانية هادي، نتكاو على الاولى، نتكاو على الاولى ونخيرو هنايا الوحدة نتاعنا نيل سات، ومن بعد نتكا démarrer، دير yes، تبدا تطلع القنوات. هكذا يطلعوا لك القنوات، عندك هنا الاولى تاع التلفزيون، الثانية تاع الراديو، الى اخره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا الاشتراك والمتابعة وديروا لنا تعليق باه يوصلكم كل جديد ان شاء الله. مرحبا بكم خوتي، سلام.